أهلا يا جماعة في أول فيديو من سلسلة النكت البايخة. هنزل كل أسبوع فيديوهين من النكت البايخة. هننزل 4 نكت وفي الآخر فزورة. انتوا قولوا لنا بقى حل الفزورة دي ايه في التعليقات، واللي هيعمل الفزورة يحلها يعني هطلعه معايا في الفيديو اللي جاي. وطبعا أول نكتة معانا هي يعني مش بتضحك قوي بس حلو. واحد اسمه ملكش دعوة وأخوه التاني اسمه بانجو. فبانجو سقط، ملكش دعوة هو اللي نجح. فبانجو أبوه فضل يضربه في الحمام، معرفش ليه ضربه في الحمام بس هو ضربه في الحمام. وملكش دعوة راح عشان يعمل رخصة عشان هو خلاص خد العربية. فالضابط قال له اسمك ايه؟ قال له ملكش دعوة. اسمك ايه؟ ملكش دعوة. اسمك ايه؟ ملكش دعوة. فالضابط قال له أبوك فين؟ قال له بضرب بانجو في الحمام. فتاني بقى نكتة معانا، مرة حلة شاطت جابت جول. وتالت نكتة معانا، مرة عمرو دياب يعني اتصل بالمستشفى، قال له مين معايا؟ كان معاه التمرجي، يعني هو اللي رد عليه. قال له تمرجي معاك. رابع نكتة هي الأخيرة، يعني واحد طلع له مرة عفريت فهو مش حافظ القرآن فغنى له طلع البدر علينا. حاجة الفزورة دلوقتي، حاجة بناكل منها كل يوم بس ما بناكلهاش. قوليلي جواب في التعليقات. سلام.